واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. قل